يا اخوانا، هذا الشخص لا يمثل اي جهة من الجهات، ولا مكون من المكونات، ولا حركة من الحركات المساندة ابدا، بل هو عدو جميع المكونات السودانية وعدو لجميع حركات الكفاح المسلح المساندة للقوات المسلحة السودانية، بل ويخدم أجندة جنجويدية بحتة. في الوقت الذي نحتاج فيه إلى الوحدة وجمع الصف، فهو يشق الصف وهو يفرزع ويفتن المجتمعات في ما بينها. أول حاجة، الزول ده يدعي أنه تابع لحركة العدل والمساواة، ولا علاقة لحركة العدل والمساواة فيه. ما في يا اخواننا، ما تشيلوا لنا كلام ناشط من الميديا تجي تدينوا به مثلا القوات المشتركة ولا كده. لا، الزول ده ما بمثل، ولا بمثل المجتمع حقه، ولا بمثل قبيلته حتى، لانه واضح جنجويدي عنده اجندة دار. والحمد لله امس انتم شايفين في ال live الاستاذ علاء الدين دلدوم تم المقصر. فعشان كده اخواننا، اي زول اخطا من اي مكون من المكونات، ما في حاجة بقول لها. يعني في ناس تلقاهم كده يقوم يخش لك يقول لك يا اخي الزول ده من المكون بتاعك وانت لابد انك ترد له. لا يا اخواننا، شوفوا السودان ده واحد. لما الحرب دي اندلعت ما فرزت شمال ولا جنوب ولا غرب ولا شرق، الحرب دي قضت على الاخضر واليابس، اتضرر منها كل اطياف الشعب السوداني. فعشان كده هنا اي زول يخطئ من اي المجتمعات واي المكونات، فهنا الهجوم يكون من كل المحاور، يتبلى يتبلى، يبين كذبه وافتراءه وادعائه اي حاجة، ولا الامن السوداني اي شيء، ولا الامن السوداني. شوفوا الامن السوداني ده خط احمر، لانه احنا الان.